معذرة يعني أود أن أركز على نقطة محددة وهي ما تفضلتم به فضيلتكم منذ ثوان، وهي الاعتراض على القضاء والقدر. يعني كلنا مبتلى وكلنا يمرض وكلنا يفقر وكلنا تعتريه ظروف قاسية في هذه الحياة الدنيا، وربما يلحظ الإنسان شماتة في نظر الآخرين. هكذا ضيق عليه رزقه، هكذا يعامله الرؤساء، هكذا هو مبتلى، هكذا هو كذا هو كذا. ماذا يصنع هذا الشخص إذا أراد أن يكون مؤدبا مع الله تبارك وتعالى؟ أولا عندما يرى الابتلاء قادما يقول مرحبا بشعار الصالحين. الله أكبر. إذن هو سوف يحمل راية من رايات الصالحين في الابتلاء، لأن الابتلاء ميراث النبوة، فمن قل حظه من الابتلاء قل حظه من ميراث النبوة. الله. ولذلك قال إذن هو دخل على الدرب يعني. طالما أنه يعني سبحان الله بدأ الابتلاء يأتي إليه فليعلم أمورا 5. طيب. أنه صار في معية الله. الله أكبر. وأن هذا الابتلاء ليس أكبر من ذلك. بمعنى أنه أصبت في مسألة رزقي لكن صحتي ما زالت موجودة. أصبت في الصحة ما زال عملي موجودا. أصبت في العمل ما زال أبنائي يدورون من حولي. ما زال الأمن يراعيني بالحالة الأمنية التي تحيط من أمس آمنا في سرب معافى في بدن. ما زلت أتنفس، ما زالت عيني ترى. ذلك لما قطعت رجل عروة رضي الله عنه وقال بكى، قالوا أتبكي من قضاء الله يا عروة؟ قال لا والله ما أبكي لقطع قدمي، ولكن يعلم الله أنها ما صارت إلا لتعمير بيوت الله والإنفاق على اليتامى والمحتاجين، لكن يا رب إن كنت قد أخذت القليل فقد أبقيت الكثير فكيف أشكرك يا الله. إذن هو الله. قطعت رجل ما زالت هناك رجل أخرى، ما زال يدان وما زالت سبحان. ثم أن الابتلاء ليس في الدين. الابتلاء الذي لا عوض له أن يكون في الدين، لكن الابتلاء الدنيا عالية مسترجعة، بمعنى أن يعني صحة تذهب وتجيء، مال يذهب ويجيء، سبحان الله. يعني الحسن البصري يقول والله لقد ظلمنا أهل الدنيا. فنظر الحسن البصري لا يملك شيء من حطام الدنيا، أهل الدنيا كيف يعني؟ قال أكلوا فأكلنا. صحيح قد يكونوا أكلوا أشياء لكن بعد أن تشبع البطن أكل خبز حاف زي ما أكل يعني أطيب من عند الحاتم. أكلوا فأكلنا وشربوا فشربنا ولبسوا فلبسنا ولكنهم من الغد قلقون، في حالة قلق ونحن في رحمة الله مطمئنون. يا سلام. إذن هذه الذي يرى الابتلاء عندما يرى الابتلاء يفرح. قال علماؤنا إذا مر عليك 40 يوما، مرت 40 يوم لم تبتلى راجع حساباتك مع الله. الله أكبر. طبعا يبقى في خلل سبحان الله. خلل. نعم. المفروض الإنسان يصر ويسعد بالابتلاء يعني. المرأة سبحان الله ليس مؤمن. اسمع هذه وليسمع إخواننا وأخواتنا المشاهدين لكي يكون مدرسة رمضان مدرسة فيها نتيجة طيبة إن شاء الله. إن شاء الله. ليس بمؤمن مستيقن الإيمان من لم يعد البلاء نعمة والنعمة بلية. قيل كيف؟ البلاء نعمة. قال لأنه بعد البلاء لا يأتي إلا الرخاء، وبعد النعمة لا تأتي إلا البلية. أنا اليوم صحيح البدن، غدا المرض وارد. الله. لكن أنا اليوم مريض، إذا أعيش على الأمل، أمل الشفاء وانتظار الفرج نوع من العبادة. الله. لما ينزل البلاء وأنا الابتلاء، لأن الابتلاء للمؤمن، البلاء للكافر. البلاء يمحقه محقا، لكن الابتلاء لما ينزل الابتلاء استشعر رحمة الله. أنا قريب من رب العباد عز وجل، حتى إن أنين المريض عند الله كزجل المسبحين. يا الله. هكذا قال لنا علماؤنا إن الملائكة لتسمع أنين المريض عندما يقول فتقع في سمع الملائكة الله يكتب ذاكرا. الله. يكتب ذاكرا، ورغم أنه يشكو، رغم أنه يتألم. فأبو بكر في آخر أيامه قال أنا أدعو لك الطبيب. قال لقد جاءني. قال ما رأينا طبيب. قال لقد قال لي إني فعال لما أريد. الله. هذا الله يعطي درسا في العقيدة وهو يقارد الدنيا. نعم. وقال الشافعي طلبوا لي طبيب الورى، طبيب البشر يعني، وطلبت أنا طبيب السماء. طبيبان، ذاك يعطي الدواء وذاك يجعل فيه الشفاء. الله أكبر. هذا فقه أسلافنا. هذا فقه أسلافنا. هذا فقه أجدادنا الذين نعتز به. نعم.